السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنعمل معاكم النهاردة القرنبيط بطعم مميز جدا، وكمان مش هنحط في الخلطة بتاعته بيض خالص. شايفين الجمال؟ شايفين الحمار بتاعه؟ كل ده من غير بيض. طب عملنا الخلطة ازاي؟ تعالوا يلا نبتدي الفيديو ونقول بسم الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. انا معايا كده قرنبطايه كبيره كده، هقطع كده الحتت بتاعتها حتت كبيره زي ما انتم شايفين. وبيبقى العنق بقى وانا بقطعه بيبقى طويل شويه، فبقطعه بالسكين. بعد ما بقطعها كلها بالشكل ده حاول بقى ان انا اقطعها حتت صغيره، يعني الكتل صغيره كده علشان التتبيله تخش فيها كلها وما تعجنش جواه، وفي نفس الوقت يتحمر من كل حته. وكمان اللي ياخد واحده ياخدها ياكلها كلها على بعضها. بعد ما قطعته بالشكل ده هروح بقى على مية سخنة على النار، محطوط فيها شوية من الملح وشوية كمون، وهسلق القرنبيط فيها. هنسيب القرنبيط بقى يتسلق ونخش بقى على التتبيلة بتاعتنا، الخلطة بتاعتنا. انا معايا بصلاية متقطعة قطع صغيرة، محطوطة في شوية من الزيت. هحمرها بالشكل ده، وبعد كده هنزل عليها بعصير من الطماطم وشوية من الملح وشوية من الفلفل الاسود، وهسيبها تتسبك لحد ما توصل للقوام اللي حضراتكم شايفينه ده. بعد كده هاخد معايا معلقة نص معلقة من الثوم المفروم، وكمان شوية من الكزبرة، من ورق الكزبرة الخضراء، عليهم 3 معالق من الدقيق. وهحط كمان شوية من الفلفل الأسود. مش هحط ملح بقى. ليه؟ علشان المكون اللي احنا هنحطه ده واللي هيديني تتبيلة مميزة جدا. دي ايه؟ دي واحدة من المرقة، واحدة مرقة بجنيه، هتغير لك طعم التتبيلة، هتحطها لك في حتة تانية خالص. وكمان التسبيكة اللي احنا عاملينها دي مش هتخلي القرنبيط بتاعنا يشرب زيت. حطيت عليها بقى نص كوباية من المية، وخدت المكونات دي كلها وضربتها في الخلاط زي ما حضراتكم شايفينه كده. ده القوام اللي احنا عايزين نوصل. القوام لو طلع معاكي تقيل ممكن تخففيه بشوية من المية في قلب الخلاط. طب لو القوام طلع خفيف عن كده ممكن تحطيه تتقليه بمعلقة من الدقيق لحد ما نوصل للقوام اللي حضراتكم شايفينه ده. كده التتبيلة بقت جاهزة. رحنا للقرنبيط، القرنبيط بتاعنا اتسلق وبقى زي الفل. عرفت منين ان هو اتسلق؟ العلق بتاعه بيبقى اتسلق بالشكل ده، تتك عليه يتهرس معاكي. هاخد بقى واحدة واحدة من القرنبيطة ديت وهحطها في قلب التتبيلة اللي انتوا شايفينها. شايفين القوام؟ تاني بوريهولكوا تاني، هو ده القوام المظبوط. هحطها كده في التتبيلة واخدها على طول على الزيت. زيت يكون يعني ايه، مش سخن قوي، الزيت يكون وسط. هاخدها على طول على الزيت بالشكل ده. هي مجرد ما تسخن هتتحمر من كل ناحية، وطعم خطير. هتوصل للشكل اللي حضرتك شايفينه ده. ده من غير بيض، اي والله من غير بيض، واديك شفتي التتبيله ما فيهاش بيض، والطعم بتاعها خطير خطير بمعنى كلمه خطير. المرقايه اللي احنا حطيناها دي ودت الطعم لحته تانية خالص. جربوه بالتتبيله اللي انا قلت لكم عليها ديت، واللي انتوا شفتها معايا هتستغنوا عن البيض نهائي. وكمان ما هوش شارب زيت، صدقوني والله مش شارب زيت. شايفينه؟ القرنبيط بيبقى يشرب زيت، لا ده مش شارب زيت خالص، وطعم جميل جدا جدا جدا. شايفينه؟ ده بقى ممكن بقى ناكله مع شوية من الرز بقى بشوية طماطم شوية فلفل، او ممكن نعمله سندوتشات. القرنبيط بيتعمل سندوتشات، بيتعمل سندوتشات وبيبقى طعمه جميل جدا. جربي التتبيلة بالطريقة دي ومش هتندمي، هتعتمديها دايما ان شاء الله في عمايل القرنبيط بتاعتك. نمشي بنفس الخطوات هتديكي طعم مميز وجميل. واترككم في رعاية الله، والسلام عليكم.